كل ما تخالط البشر بزاف تزيد تعرف قيمة الكلاب وتفهم ربع حوايج صحاح. الأولى، صحيح الكلاب كي تهضر معاها ما تردش عليك، بصح تحس بيك وتتواصل معاك بالنية والإحساس. الثانية، الكلاب كي تخدم خدمتها مليح تولي زاهية، تقول عندها ضمير وإيمان، وتفرح كي تشوف سيدها بها فرحان. الثالثة، الكلاب كي تكون مجروحة تزحف البلاصة مخبية وتلعق جراحها وما ترجع لحياتها حتى يرجع عودها كما كان. الرابعة، كي تشوف الخدع والخيانة نتاع الناس تتفكر الإخلاص نتاع الكلاب، والتاريخ شاهد على حكايات وين بان فيها الوفاة تاع الكلاب والإنسان بان فيها خداع. راني en direct.